اثنين. سير هضرك سير. اخ، لا اله لا اله، سبحان الله سبحان الله سبحان الله. السلام عليكم. الله. وليد. الله الله يرضي عليك. وليد بخير؟ والله الا بخير. oui، الحمد لله. الله يرضي عليك، والله الا لقيتني الله كنفكر نيت نعمر واحد البراد تاع تاي. عملتي؟ وهي ورا مزيانه، كتعود دير هكا مرة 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 جيبها تاي، مرة جيبها هكا، وتعاون مع باك على الزمان. كنبغيك، وليد. الله يرضي عليك. والوليد. نعم. الله يهديك بعدا. ما شنو؟ واش هذا بالك هذا ديال اتاي هذا؟ وديال اش؟ ديال العصير ولا؟ اش مع عصير وليد؟ راه السكر هذا. راه السكريه. راه ديال الاتاي اللي عايش. راه السكر ماشي ديال اتاي، ماشي ديال العصير. إيه، ديال اش؟ هذاك ان شاء الله راه ديال سميتو بنخطبوا به ان شاء الله. بتخطب به؟ اييه. الله يا وليدي. مالك؟ بتخطب به؟ اه. الله يا وليدي ما عندك شغل. مالك؟ الناس دوكا كيدوا الخناشي. ديال الخناشي ديال السكر. خناشي؟ اي، وما كيعطو. تا تدي هذا دروك وتقول له عطوني البن. قبل زادوا فيها الوالد، الله يهديك، دابا هذا راه ولا عطيتها دابا انت قالب هكا دروك. نعم. حاول تعدها في الصداق. صداق؟ اه. اذا قلب اخر. مسلكه. ها؟ مسلكه. صافي مزيانه. والله. مالك؟ مالك الوليد؟ راه الناس دوكا تطلب مليون في الصداق. مليون؟ اي، بحال امك انا اللي مديها ب 440، 440، وحيت تزوجنا ردات لي 30. ديال الصرف. ايه، بدلات الزمان اوليدي. الله يهديك الوالد، نقضيو معنا غاد ان شاء الله. قدام معاك غرض نوض. وشكون بلاتي يقول لي شكون هاد المزغوبه اللي سميتو يلاه؟ باقي ما فكرت، باقي كنشوفو كان. وشكون كاع هكا اللي طاحت لك في بالك؟ طاحت لي في بالي؟ ايه. هذه بنت الجزار هذيك. إيه. شيماء. ايوا مشيت لخلا دربو. مالك؟ ايش والله يا مدي بزاف. مالها؟ والله وليدي لا شتا ولا سقيت بها. علاه؟ ولا كانت ليك ولا شاتيت ليك. علاه؟ والله وليدي لا سقيت بها زيد. علاه مالها؟ ما عطاهاش لك هذا. واخا هاد سميتها. ها؟ كوثر بنت علي جارنا. ايه. كوثر. تا هذيك ما تسقى بها. وعلي. والو. بنت عبد الله السراح. ليه؟ ايه؟ ليه؟ ونوض نوض. ليه؟ نوض قاعد. هذيك الله يهديك الوالد تاهي معاها بالجرا. اش كدير الجرا هذيك تبارك الله ولا؟ ايوا شكون بحالك؟ الله مشات طالبه هذيك راه قبضتها. ايوا راه اش باو بنادم دوك الصحيح. صحيحه السيدة. فات بنت علي باري ديك. ها؟ سنة بنت علي باري. لا هذيك زعما لا. مزيانه هذيك. مزيانه والو. مزيانه والو هذيك اولدي. الا ما كانش شتا جاية هذه خلينا بنت سراح نصبروا ليها وصف. لا شتا هذه. بدات قاعد تشوف. نعم. نوض نوض يلا نوض خدم جيب واحد 60000 وتعالى يلا. ديال 60000. ديال الخطوبة. ديال الخطوبة. وي. كاين واحد كيخطب ب 60000. وكاين واحد يخطب قلب تاع السكر. هذوك الرجال ولاو قلال الوليد. قلال. هي كاع ديك الصداق دروك. ولا قلال. هذاك الزمان ديالكم نتوما كتعطوا الفلوس وتعطوا سميتو، هذوك هما خصو يخلصونا. لا وقلال ولا قلال في المزونه، ما هنا في الدواء راه مازال كثير. راه ولينا لاعبين ناقصين الوليد الله يهديك. انت غير كنتوكل الله ان شاء الله راه اللي يمشي عنده يسهمر ليك. عرفتش الدين دار دروك. نعم. راه عرفت راه كاين شوف. نعم. راه كاين شحال من واحد نيت الله يسمح ليه. هي اللي كتدخل تقول لها عطيني، انت كتطلب كابا وروح لك السلطة direct. ما عطلك. وتقول ما كتخرج من تما من خصك غير تنوي. هذاك الشيء باش نقول لك انا. ولكن راه ماشي بكزار ولا شي اللي قلت. نعم. ايوا عرفتش جدو انت تجيب دوره. تجيب دوره؟ تجيب دوره وخلي قلبي هنا ان شاء الله غادي. عندك ديال خنشه. لا سامعك ما تخافش. عارف انت زيك تكوك زيك سميتو. لا ما تخاف. لا نمشيو تقول لي انا ودير بها حتى انت معايا الله اعلم. لا لا صافي سي خليها صاحبي واحد ديال الخطوبة انا كنجمعك الخطوبة. ها هو عندك. سير. يلا. لا. عندك. لا ما تخافش الله. جات ما حط السينيه حط سميتو ديال خنشه ولا ما كان والو، ما كان والو. دوكا نوض للدار دروك انا كاع. يلا انا مشيت انا. بحال هنا شوية بعدا ماشي بحال الدار. بعدا واحد 3 ايام ديال اتاي بعدا هي جابها الله ديال الخطوبة. انا واحد معاك نزيد نجوزك انت. خلف هنا. يا.